هلو لودي، اليوم درسنا كثير حلو وسهل، هو التخطيط لرحلة إلى حديقة الحيوان. هذا جزء من فحص المود، ليش هو كثير سهل، من بين 3 دقائق و 4 دقائق فينا نحكي فيهم، فينا ناخذ كثير جمل من الدرس تبعنا اليوم ونضيف له أو ننقص منه إذا حسيناه صعب، أو نغير بالصياغة مثل ما بنحب. خلينا نبلش بالفيديو تبعنا يلي هو مثل ما قال تخطيط لرحلة إلى حديقة الحيوان. في عنا حوار بين شخصين عم يخططوا يروحوا على حديقة الحيوان. أينن أوسلوك بلانن، تخطيط إلى رحلة. إش هابي أين إيدي؟ فير كنتن أين أوسلوك إن دين تسو ماخن داس فيندي إش زوبر دورت وار إش نوخ ني. فير كنتن مت دين بوس هن فارن Das ist schnell und günstig. Einverstanden. Und wann sollen wir fahren? Wie wäre es am Sonntag? Oh, tut mir leid. Am Sonntag habe ich keine Zeit. Da hat meine Tante Geburtstag. وهلا خلينا نشوف الترجمة. Einen Ausflug planen, التخطيط لرحلة. Ich habe eine Idee. أنا عندي فكرة. Wir könnten einen Ausflug in den Zoo machen. فينا نحنا نروح برحلة إلى حديقة الحيوان. Das finde ich super. Dort war ich noch nie. هذه الفكرة أنا بلاقيها ممتازة. أنا ما رحت من قبل إلى حديقة الحيوان. أو أنا لم أذهب قط إلى حديقة الحيوان. Wir könnten mit dem Bus hinfahren. نحن نستطيع الذهاب إلى هناك بالباص. داس إس شنيل أوند كوستش، بالباص سريع ورخيص. أين فيرشتاندن، موافق. أوند فان زولن في فارن، وأيمت نحن لازم نروح. في فيري إس أم زونتاك، شو نهار الأحد. أو تتمير لايد أم زونتاك هابي إيش كانت سايد. عفوا أنا نهار الأحد ما عندي وقت، أو ما عندي وقت فراغ. دا هات ماني تانتي جيبورتستاك، عمتي عندها عيد ميلاد نهار الأحد. هلا خلينا نكفي على الجزء الثاني. أبا إش هابي أم زامستاك تسايت، بس دير زامستاك، ولكن أنا عندي وقت فراغ نهار السبت. بناسبك نهار السبت، أو بناسبك نهار السبت. يا زامستاك جيت أوخ، Wir könnten uns um 10 Uhr treffen. Dann haben wir den ganzen Tag Zeit. Ja, Samstag geht auch. نعم، السبت كمان مناسب. Wir könnten uns um 10 Uhr treffen. Dann haben wir den ganzen Tag Zeit. نحن فينا الساعة 10 نلتقي، بعدين بصير معنا كامل النهار وقت نستخدمه. Alles klar. 10 Uhr ist super. Vor deinem Haus ist auch die Bushaltestelle. Oder sollen wir noch etwas mitnehmen? Alles klar, كل شيء واضح. أو تمام. الساعة 10 ممتاز. Vor deinem Haus ist auch die Bushaltestelle. Oder أمام منزلك يوجد موقف الباص. أليس كذلك؟ Sollen wir noch etwas mitnehmen? فينا أو نحن لازم لسه ناخد معنا شيء. رد عليا يا wir sollten Getränke mitnehmen. نعم نحن لازم ناخد معنا مشروبات. im zu sind Getränke sehr teuer glaube ich. أنا بعتقد إنه المشروبات هي كتير غالية في حديقة الحيوان. إذن هذا هو الجزء الثاني، خلينا نقراه مرة أخيرة. Aber ich habe am Samstag Zeit. Was dir Samstag? Ja, Samstag geht auch. Wir könnten uns um 10 Uhr treffen. Dann haben wir den ganzen Tag Zeit. Alles klar. 10 Uhr ist super. Vor deinem Haus ist auch die Bushaltestelle, oder? Sollen wir noch etwas mitnehmen? Ja, wir sollten Getränke mitnehmen. Im Zoo sind Getränke sehr teuer. Glaube ich. وهلا ننتقل على المقطع الأخير. In Ordnung.
und ich nehme auch noch einen Fotoapparat mit. Es ist eine tolle Idee. Dann können wir Bilder von allen Tieren machen. Super. Bis dann. Bis dann. In Ordnung. Hassanan. Und ich nehme auch noch einen Fotoapparat mit. وأنا فيني أخذ معي كمان الكاميرا. أو فين نقول هون فوتوأبارات اللي هي كلمة ألمانية أو فين نقول كاميرا مثل الإنجليزي نفسها فين نستخدمها. Das ist eine tolle Idee. هذه فكرة عظيمة. Dann können wir Bilder von allen Tieren machen. ثم نحن فينا نلتقط صور لجميع الحيوانات. ممتاز. Bis dann. Bis dann. إذا مثل ما عم شوفوا مشاهدينا اليوم الحوار أو الديالوج هو بين شخصين هو كثير سهل وكلماته أبدا مو صعبة. إذا جانا مثل هذا تخطيط لرحلة إلى مكان ما أكيد فينا نستخدمه أو نضيف ونقص جمل مثل ما بنحب. وهيك خلص الفيديو تبعنا، وفي درسكن وشوفكن بالفيديو القادم. تشاو.